السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا زي ما انتم عارفين النهاردة معادنا في الفيديو الثالث في كورس التأسيس للكيمياء. طبعا الكورس ده موجه لأولى وتانية وتالتة ثانوي. في الحلقتين اللي فاتوا عرفنا عن ايه ذرة، ايه هي مكونات الذرة، عرفنا العدد الذري وعرفنا العدد الكتلي، وعرفنا ازاي بنوزع الالكترونات في مستويات الطاقة، وبناء على التوزيع ده كنا بنحدد نوع العنصر اذا كان فلز ولا لا فلز ولا شبه فلز ولا غاز خامل. وكمان عرفنا ازاي نكتب الصيغة الكيميائية لأي مركب كيميائي. كمان عرفنا الفرق ما بين الأحماض، القواعد، الأملاح، الأكاسيد، الغازات. كل ده عرفناه في الحلقتين اللي فاتوا. النهارده باذن الله في الفيديو النهارده هنتكلم عن 4 موضوعات. الاول عايزين نعرف يعني ايه تفاعل كيميائي، بعد كده عايزين نعرف يعني ايه معادله كيميائيه، ايه هي متسلسله النشاط الكيميائي، الموضوع الرابع ازاي هنوزن المعادلات. بس قبل ما نبدا لو لسه ما عملتش اشتراك في القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس علشان يوصل لك كل فيديوهاتنا الجديده. ولو عندك اي كومنت بتسيبه في الكومنتات وان شاء الله باذن الله هنرد في اقرب وقت. يلا بينا نبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. المقصود بالتفاعل الكيميائي هو كسر الروابط في جزيئات المواد المتفاعله وتكوين روابط جديده في جزيئات المواد الناتجه. يعني ايه؟ بص يا سيدي، انا دلوقتي لو حطيت كميه من الهيدروجين على كميه من النيتروجين، هيدروجين مع نيتروجين، بدأ يكون لي NH3 اللي هو النشادر. يبقى أنا كنت حاطط مادتين اتفاعلوا مع بعض علشان يبدأ يكون النشادر، اتكونت مادة جديدة. طالما اتكونت مادة جديدة يبقى ده اسمه تفاعل كيميائي. طب ايه بقى اللي حصل بالظبط علشان المادة دي تبدأ تتكون؟ ركز معايا بقى علشان تفهم الجزئية دي بالتفصيل. لو حبيت اعمل تفاعل وجبت كمية من النيتروجين وفعلتها مع كمية من الهيدروجين هيبدأ يكون غاز النشادر. طب هو ايه اللي حصل علشان مادتين يتفاعلوا مع بعض يبدأوا يكونوا مادة جديدة خالص؟ بص يا سيدي ايه اللي حصل. ال N تحتها 2، ده معناه ان انا معايا ذرتين من النيتروجين متحدين مع بعض او ماسكين مع بعض برابطة كيميائية. طيب تمام، هنا ال H2 سيبك من الثلاثة دي دلوقتي، ال H2 معناه ان انا معايا ذرتين من الهيدروجين برضو ماسكين مع بعض، ده كده جزيء واحد. هل انا معايا جزيء واحد ولا معايا 3 جزيئات؟ ده انا معايا 3 جزيئات. يبقى نفس النظام ده هنعمله 3 مرات اهو. لو ضربنا 2 في 3 ب6 ذرات هيدروجين، ادي 1 2 3 4 5 6. تعال نشوف التركيب بتاع النشادر. ال N في النص وماسكه 3 ذرات هيدروجين اهو، ادي ال N وماسكه 3 ذرات هيدروجين، ده كده جزيء من النشادر NH3. ال H تحتها ايه؟ 3. طب هو انا معايا جزيء واحد ولا معايا جزيئين؟ لا، ده انا معايا منه 2 مول او 2 جزيء اهو، يبقى لازم نعمل واحد زيه بالظبط. بص هنا ال N ماسكه في N، هنا لا ال N مش ماسكه في ال N. يبقى ايه اللي حصل؟ علشان النواتج تتكون كان لازم اكسر الرابطه اللي ما بين جزيئات المواد المتفاعله. هبدا اكسر الرابطه دي، هفصل الذرتين دول عن بعض. طب انا لما اكسرهم هيبداوا يكونوا ذرتين كل واحده فيهم بعيده عن الثانيه خالص. طب هنا ال H ماسكه في ال H، هل هنا هيدروجين ماسكه في هيدروجين؟ هنا ال H دي ماسكه في ال N وال H دي ماسكه في ال N، مفيش H ماسكه في الهيدروجين الثانيه. هنعمل ايه؟ لازم برضو نكسر الروابط دي. طب لما اكسر الرابطه دي هيبدا يكون ذرتين من الهيدروجين، اكسر الرابطه اللي بعدها هيبدا برضو يكون ذرتين هيدروجين، اكسر الرابطه الثالثه نفس النظام هتبدا تكون ذرتين من الهيدروجين. يبقى في المتفاعلات انا بعمل ايه؟ بكسر الروابط في جزيئات المواد المتفاعله. طب انا كده كسرتها علشان ايه؟ علشان اكون روابط جديده في جزيئات المواد الناتجه. تبدا بقى بعد ما انا مخليت كل ذره لوحدها خالص، تبدا كل ذره تعمل ايه؟ تمسك في 3 ذرات من الهيدروجين. ادي ال N دي تمسك ال3 دول وتبدا تكون NH3، وال N الثانيه تمسك ال3 التانيين وتبدا تكون جزيء نشادر تاني. يبقى التفاعل الكيميائي كسر الروابط في المواد المتفاعله وتكوين روابط جديده في المواد الناتجه. تاني نقطة عايزين نتكلم فيها النهاردة هي المعادلة الكيميائية. هقول لك التعريف وبعد كده نبدأ نفسر كلمة كلمة فيه. هي مجموعة من الرموز والصيغ الكيميائية للمواد المتفاعلة والمواد الناتجة، يربط بينهما سهم يعبر عن اتجاه سير التفاعل، وهذا السهم يحمل شروط التفاعل. سيبك من التعريف وتعالى نفهمه كلمة كلمة.
يعني ايه رموز ويعني ايه صيغ كيميائية؟ لو جيت قلت لك في التفاعل مغنيسيوم بيتفاعل مع كذا، صوديوم بيتفاعل مع كذا، حديد بيتفاعل مع كذا، انا بقول لك ايه؟ انا هنا بقول لك اكتب رمز مغنيسيوم، اكتب رمز صوديوم، اكتب رمز حديد. يبقى لو عنصر لوحده او ذره لوحدها هنسميها ايه؟ رمز. لكن لو جيت قلت لك هيتفاعل مع حمض الكبريتيك، هيتفاعل مع هيدروكسيد الصوديوم، هيتفاعل مع كبريتيت النحاس، انا بقول لك ايه؟ انا بقول لك حاجتين، حاجه موجب وحاجه سالب وماسكين في بعض، الصيغ الكيميائيه اللي احنا اتعلمناها في الفيديو اللي فات. طب يبقى رموز ذره لوحدها، لكن صيغه كيميائيه معناه مركب كامل على بعضه. طيب التعريف هي مجموعه من الرموز والصيغ الكيميائيه للمواد المتفاعله، نفس النظام صيغ ورموز برضو للمواد الناتجه، يربط بينهما سهم يعبر عن اتجاه سير التفاعل. يعني ايه؟ يعني في سهم بيربط ما بين المتفاعلات وما بين النواتج، بيبقى في النص كده، معناه ان التفاعلات بتبدأ تتفاعل مع بعضها علشان تبدأ تكون نواتج. انا السهم ماشي ازاي؟ رايح كده، يبقى دايما السهم ماشي من ناحية المتفاعلات رايح ناحية النواتج. لو السهم بقى ماشي في اتجاه واحد هنسميها تفاعل تام. لكن في تفاعلات هنلاقي سهم رايح وفوقيه كده سهم جاي، السهم ماشي في الاتجاهين، سميناه المرة اللي فاتت كان اسمه تفاعل انعكاسي، معناه ان المتفاعلات بتبدأ تتفاعل مع بعض علشان تكون نواتج، والنواتج هي كمان هتبدأ تكون متفاعلات. يبقى لو التفاعل ماشي في اتجاه واحد يبقى السهم هيبقى ماشي في ناحية واحدة، يبقى هنسميه تفاعل تام. لكن لو سهم رايح وسهم جاي هنسميه تفاعل ايه؟ انعكاسي. وهذا السهم يحمل شروط التفاعل، يعني في تفاعلات علشان تتم لازم أوفر لها ظروف معينة، أهيئ الظروف المحيطة بيها. يعني إيه؟ في تفاعلات علشان تتم لازم أسخنها، يبقى هنكتب على السهم المثلث معناه حرارة. في تفاعلات علشان تتم لازم أعمل ضغط للمواد. طيب يعني ايه ضغط؟ مش هنتكلم عنه بالتفصيل، بس معناه ان انا بعمل ايه؟ بزود التركيز وبصغر المساحة نفسها اللي بعمل فيها التفاعل، مش هنتكلم عنه بالتفصيل دلوقتي. طيب ممكن تلاقي على السهم كاتاليست او عامل حفاز، ممكن اجي اقول لك حديد او نيكل او اي حاجة نلاقيها على السهم، معناه ده ايه؟ معناه ان ده عامل حفاز هيزود من سرعة التفاعل الكيميائي. طيب دي كده معادلة كيميائية. ثالث نقطة عايزين نتكلم عنها النهاردة، يعني ايه هي متسلسلة النشاط الكيميائي؟ متسلسلة النشاط الكيميائي تعريفها بيقول لك هي ترتيب العناصر تنازليا حسب درجة نشاطها الكيميائي. يعني ايه؟ يعني انا هرتب العناصر من فوق لتحت، اللي فوق خالص ده بيبقى نشط جدا كيميائيا، يعني اول ما هتحطه في التفاعل هيبدأ يتفاعل على طول. طب واللي تحت خالص معناه ان هو ايه؟ درجة النشاط بتاعته محدودة جدا، قليلة جدا، يعني بيحتاج وقت كبير او بيحتاج ظروف معينة علشان يبدأ يتفاعل. طب انا هرتب العناصر بقى بالنسبة للهيدروجين. يعني ايه؟ يعني انا هحط الهيدروجين في النص، اللي فوق الهيدروجين معناه ان هو اكثر نشاط من الهيدروجين، واللي تحت الهيدروجين معناه ان هو اقل نشاط من الهيدروجين. بص بقى ركز معايا في الجزئية دي علشان نفهمها بالتفصيل بالمعادلات وبالأمثلة. متسلسلة النشاط الكيميائي معناه ان انا جبت العناصر وبدأت ارتبهم ترتيب على حسب النشاط الكيميائي بتاعهم. يعني ايه؟ يعني البوتاسيوم ده بما انه فوق خالص اكثر عنصر نشاطا، طب الذهب هنا اقل واحد، يبقى هو اقل من كل دول في النشاط الكيميائي. طب في عناصر فوق الهيدروجين وفي عناصر تحتيه، وادي الهيدروجين في النص، كل اللي فوق الهيدروجين من اول البوتاسيوم لحد الرصاص اكثر نشاط من الهيدروجين. هنفهم دلوقتي يعني ايه اكثر منه نشاط. وكل اللي تحتيه معناه ان هو اقل منه نشاط. يعني ايه؟ انا دلوقتي لو حبيت اعمل تفاعل، جبت شويه صوديوم حطيتهم على حمض الهيدروكلوريك الدايل دي، معناه ان الحمض ده مخفف. قبل ما نشوف النواتج وقبل ما نشوف التفاعل ده هيتم ولا مش هيتم، ابدا ابص على الصوديوم ده اللي هو قاعد لوحده، هل هو فوق الهيدروجين ولا تحتيه؟ لا ده فوق الهيدروجين. طالما فوق الهيدروجين يبقى يسبق الهيدروجين في متسلسلة النشاط الكيميائي، يبقى أكثر نشاط من الهيدروجين. طب يعني إيه أكثر نشاط منه؟ الصوديوم هيقول للهيدروجين امشي، ده أنا هقعد مكانك، هيقوم الهيدروجين يطلع ويقعد لوحده خالص، آدي الهيدروجين قاعد لوحده. طب والN ايه هيقعد مكان الهيدروجين؟ طب ما هو لو جه مكانه هيمسك في الCl، هيبقى ال NaCl تكون معايا. طب انا ليه كتبت الهيدروجين H2؟ علشان انا عارف من المرة اللي فاتت ان الهيدروجين
واحد من 7 غازات كنا بنقول عليهم الغازات النشطة، معناه ان انا لازم اكتب تحتيه 2 علشان هو بيبقى موجود في الطبيعة في شكل جزيئات مش موجود في شكل ذرات. معناه ان انا كل ذرتين من الهيدروجين بيمسكوا في بعض او يتحدوا مع بعض ويكونوا جزيء هيدروجين. طب ناخد مثال تاني على حد من العناصر اللي تحت. طيب انا لو خدت الفضة مع ال HCl برضو حمض هيدروكلوريك مخفف، يجي الفضة يقول للإتش امشي، ده انا هقعد مكانك، ما يقدرش يمشي الهيدروجين. ليه؟ الهيدروجين يقول له اصبر، ده انا اعلى منك في النشاط، انت يا فضة تحت، انا اعلى منك في النشاط ما تقدرش تمشيني. يجي الفضة يقعد مكانه ما يعرفش، يبقى مش هيقدر الفضة يحل محل الهيدروجين، يعني ما يقدرش يمشي الهيدروجين، فما فيش اي تفاعل يتم. طالما ما فيش اي تفاعل هيتم يبقى نكتب له no reaction او نكتب له لا يحدث تفاعل. طب ده معناه كده متسلسلة النشاط الكيميائي. اخر حاجة عايزين نتكلم عنها النهاردة هي وزن المعادلة. يعني ايه وزن المعادلة؟ تخيل ان المعادلة الكيميائية دي عبارة عن ميزان ومعاك كفتين، كفة للمتفاعلات والكفة التانية للنواتج. علشان المعادلة دي تبقى موزونة او الكفتين يكونوا قد بعض لازم اعمل ايه؟ لازم يكون عدد الذرات هنا قد عدد الذرات هنا. بمعنى انت لو معاك 5 ذرات هيدروجين في المتفاعلات لازم يكون معاك 5 ذرات هيدروجين في النواتج. لو معاك ذرتين اكسجين في المتفاعلات لازم يكون معاك في النواتج برضو ذرتين اكسجين. لو معاك هنا 6 ذرات نيتروجين هنا لازم يكون في 6 ذرات نيتروجين. في هنا لو معاك هيدروكسيد واحدة هنا لازم يكون فيها هيدروكسيد واحدة. هنا لو معاك 5 كبريتات هنا لازم يكون معاك 5 كبريتات. يبقى انا بعمل ايه؟ بوازن الكفتين، بخلي الكفتين يكونوا قد بعض. تعال نفهم بقى الكلام ده بالامثله وبالتفصيل. علشان نوزن المعادله صح عايزك تركز معايا في الاساسيات اللي انا اقول لك عليها دي. انا لو جيت قلت لك اكس، ولو جيت قلت لك اكس 2، ولو جيت قلت لك اكس 3، ده معناه ايه؟ هل هنا في اي ارقام عند الاكس دي؟ في هنا رقم؟ لا. في هنا رقم؟ لا. يبقى ده معناه ان انا معايا ذره واحده من العنصر اكس ايا كان ايه هو بقى. ممكن يكون مغنيسيوم، ممكن يكون صوديوم، ممكن يكون حديد. طالما ما فيش اي ارقام ولا قبلها ولا بعدها يبقى ده معناه ان انا معايا منه ذره واحده. طب لو لقيت الاكس تحتها 2 ده معناه ايه؟ معناه ان انا معايا ذرتين من الاكس. ممكن اقول ان انا معايا 2 اكس وممكن اقول معايا ان انا معايا ايه؟ ذرتين. طب لو جيت قلت اكس 3 في هنا 3 يبقى معناه ان انا معايا 3 ذرات من الاكس. يبقى انا معايا كام ذره؟ 3 ذرات. طب لو جيت قلت لك 2 اكس ما هو نفس النظام، ده برضو معناه ان انا معايا ذرتين. لو جيت قلت ان انا معايا 3 اكس نفس النظام يبقى معناه ان انا معايا 3 ذرات. طب لو جيت قلت بقى 2 اكس 2 2 في 2 يبقى معناه ان انا معايا 4 ذرات من الاكس، معايا 4 ذرات. طيب تمام جدا. لو جيت قلت 3 اكس 2 اضرب الرقمين دول في بعض، اضرب اللي بره في اللي جوه، يبقى معناه ان انا معايا 6 ذرات من الاكس. معايا كام ذره؟ 6 ذرات. طيب تمام جدا. لو جيت بقى قلت لك كده اكس 2 واي ده معناه ايه بقى؟ الاتنين دي بتاع الاكس ولا بتاع الواي؟ لا، الاتنين دي تحت الاكس مش تحت الواي. يبقى معناه ان انا معايا ذرتين من الاكس زائد ذره واحده من الواي. تمام؟ طب لو جيت قلت لك كده اكس 2 واي 3 ده معناه ايه؟ معناه ان انا معايا ذرتين اكس والواي تحتها 3. يبقى معناه ان انا معايا 3 اكس زائد معايا 3 واي. طب ركز بقى كده معايا في اللي انا هقوله لك ده. لو جيت قلت لك انا معايا 2 اكس واي، الاتنين دي هل تحت الاكس؟ لا. هل تحت الواي؟ لا. طالما الاتنين قدام المركب يبقى الاتنين بتاعت الاكس وفي نفس الوقت بتاعت الواي. يبقى ده معناه ان انا معايا ذرتين اكس زائد معايا ذرتين من الواي. طب لو جيت قلت لك 2 اكس 2 واي 3 ده معناه ايه؟ الاتنين دي بتاع الاكس بس والتلاتة دي بتاع الواي بس. طب الاتنين طالما قدام المركب يبقى بتاعت الاكس وبتاعت الواي. يبقى 2 في 2 انا بضرب الاتنين اللي بره في الاتنين اللي جوه بتاع الاكس
يبقى معناه ان انا معايا 4 ذرات من الاكس. طب 2 في 3 عشان احسب للواي، 2 في 3 يبقى معايا 6 واي. طب لو جيت قلت لك Na2SO4، هنا ال Na تحتها كام؟ 2، يبقى معناها ان انا معايا 2 من ايونات الصوديوم. طب ال SO4 على بعضها دي معناها ايه؟ حد هيجي يقول لي انا معايا 4 SO4، هقول له لا غلط. هل الاربعه دي تحت الاكسجين بس ولا تحت ال SO4 على بعضها؟ لا دي تحت الاكسجين بس. يبقى انا معايا كام؟ واحده اس، معايا 1 ذره من الاس لان مفيش تحتها ارقام. الاكسجين معايا منه كام؟ تحته 4، يبقى معناه ان انا معايا 4 ذرات من الاكسجين. ممكن اعملها كده وممكن اعملها ازاي؟ لان تحتها 2 اهو، ادي 2 صوديوم، 2 من ايونات الصوديوم. SO4 على بعضها انا عارف انها مجموعه كبريتات، هل في تحتها اي رقم؟ هنا في اي رقم؟ لا، يبقى معناه ان انا معايا مجموعه واحده من الكبريتات اللي تكافؤها كان -2. لو جيت قلت لك CaOH الكل 2 معناها الهيدروكسيد الكالسيوم، الكالسيوم تحتها ارقام؟ لا، يبقى انا معايا 1 من الكالسيوم. OH على بعضها كده كمجموعه ذريه، طالما ما بين قوسين يبقى دي مجموعه ذريه. راجع الحلقه الاولى والحلقه الثانيه علشان تفهم معايا الكلام ده. ادي OH تحتها كام؟ تحتها 2، يبقى معناه ان انا معايا 2 هيدروكسيد. معايا هيدروجين، المعادله اللي احنا لسه واخدينها، زائد النيتروجين بيبدا يديلك غاز النشادر ال NH3. طب المعادله دي مش موزونه ليه؟ كنت في المقدمه كنت بقول لك ان العدد الذرات في الكفه الشمال لازم يكون عدد الذرات في الكفه اليمين، يبقى المتفاعلات لازم تكون بتساوي النواتج. هنا الاتش تحتها 2، معناه ان انا معايا ذرتين هيدروجين. هنا في الكفه دي معناه ان انا معايا 3 ذرات من الهيدروجين. وهنا النيتروجين تحتها 2 وهنا النيتروجين تحتها 1، يبقى كده المعادله دي مش موزونه خالص. نعمل ايه؟ هنا النيتروجين تحتها كام؟ تحتها 2، يبقى معايا ذرتين نيتروجين. طالما المتفاعلات فيها 2 نيتروجين يبقى لازم النواتج يكون فيها 2. نعمل ايه؟ نكتب الاتنين هنا ولا نكتبها تحت؟ انا هقول لك لا، نكتبها هنا. ليه؟ اي رقم واحنا بنوزن المعادله حابين نضيفه بنضيفه قبل المركب، بنضيفه هنا قبل المركب، ما ينفعش نضيفه تحت. ليه؟ انا دلوقتي اسمي سعد، طب اهو ادي سعد. لو قلت ان انا معايا شخصين اسمهم سعد، هل هقول معايا 2 اسمهم سعد ولا هقول معايا سعد 2 د؟ فهمت؟ يبقى انا الرقم ينفع احطه قدام لكن ما ينفعش احطه في نص الكلام. طب تمام جدا، يبقى انا مش هعدل الارقام اللي جوه لان دي تكافؤات، انا بعدل في الارقام اللي بره. طب تمام جدا، يبقى كده النيتروجين تمام، هنا 2 نيتروجين هنا 2 نيتروجين. طب الهيدروجين بقى، الاتش هنا تحتها 3، يبقى 3 هيدروجين. هقول لك اصبر، ده في 2 بره، الاتنين دي بتاع كل اللي جوه، يبقى الاتنين في 3 يبقى انا معايا 6 هيدروجين. يبقى طالما معايا 6 هيدروجين في النواتج كان لازم المتفاعلات يكون فيها برضو 6 هيدروجين. هقول لك هنعمل ايه بقى؟ نضرب هنا في 3. ليه؟ علشان ال3 اللي بره تبقى في الاتنين اللي جوه برضو يبقى 6 هيدروجين. يبقى كده المعادله بتاعتي فيها 6 هيدروجين وفيها 6 هيدروجين، وادي الان فيها 2 يبقى فيها 2 نيتروجين، وهنا الاتنين قلت بتاع الكل، الاتنين اللي بره بتاع كل اللي جوه، وادي الاتنين الان تحتها 1 يبقى 2 في 1 ب2 نيتروجين. يبقى كده هنا 6 وهنا 6 هيدروجين، هنا 2 نيتروجين هنا 2 نيتروجين، يبقى المعادله كده اتوزنت. كده يبقى النهارده اتكلمنا عن 4 موضوعات. عرفنا يعني ايه تفاعل كيميائي، عرفنا يعني ايه معادله كيميائيه، ايه هي متسلسله النشاط الكيميائي، وعرفنا ازاي نوزن المعادله الكيميائيه. نتقابل ان شاء الله في الفيديو الرابع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.